عليكم. لون ابيض يا جماعه اللي هو بيجي معاك في العبوات عموما. تفتح العبوه تخفف الدهن بتاعك وتدهن، بيطلع معاك اللون الابيض ده، بياخد وجهين مثلا او ثلاثه. معنا قطعه كرتون زي ما انتم شايفين كبيره، يعني هي حوالي ممكن 40 في 40 مثلا لكل جديد. خلونا نبدا نشتغل. بسم الله. هنبدا نرسم هنا كده مستطيل 35 في 20، تمام؟ او ممكن تخليها 40 في 20 يعني عادي، مفيش اي مشاكل. ممكن تخليها اكبر برضه، المهم انك انت ترسم مستطيل في الاخر. بعد ما رسمنا المستطيل يا جماعه هنبدا من هنا كده ناخد علامه عند ال 5 سم، نقيس 5 سم ناخد علامه ادي 5 سنتيمتر، تمام؟ الناحيه الثانيه نفس الحكايه، نقيس 5 سم وهناخد علامه. حلو كده. بعد ما عملنا الحبكم شفتوه ده، هنجيب غطية جردل زي دي كده، وابدا اثبتها عند العلامتين اللي هم بتوع ال 5 سم زي ما اتفقنا بالشكل ده كده بالظبط، وابدا اخد علامه بالشكل ده، تمام. تحت هنزل هنا عند نهايه المستطيل بتاعي واثبت نفس الدايره دي عند النقطه دي والنقطه دي، تمام، بالشكل ده. وهنرسم الدايره كده. حلو كده. هناخد المقص ده يا جماعه الصنبه اللي حصلنا عليه بعد التفريغ. عموما الدرس ده يا جماعه احنا كنا منزلين شغلنا في شقه من الشقق اللي احنا بنشتغلها، فالديكور ده كنا عاملينه في البلكونه، فيعني حد طلب فانا حبيت اعمله بناء على رغبه حضراتكم. وطبعا لبينا رغبه حضراتكم ان احنا نزلنا شغل من الشقق اللي احنا بنشتغلها، وان شاء الله الفتره الجايه برضو هنزل لكم كل الشقق اللي احنا بنشتغلها عشان نشوف مع بعض ونتعلم تنسيق الالوان بطريقه صحيحه، وايه يمشي مع ايه ومين يروح فين وكده يعني. المهم هنبدا نشتغل. هثبت للصنبه بدايه الحيطه بتاعتنا كده، تمام، وهبدا اعلم بالقلم الماركر زي ما قلنا الارضيه بتاعتنا ابيض مطفي، تمام. انا طبعا مش هكتفي بالشكل بتاع البلكونه اللي في ناس شافته، في ناس كتير ما شافتهوش يعني، لكن هضيف له لمسه ثانيه ان شاء الله يعني بحيث يكون اجمل من الشكل اللي احنا عاملينه بالفعل يعني، تمام. هبدا بالشكل ده. بالمناسبه يا جماعه في ناس بتشتكي ان الاشعارات بتاع القناه وبتاعه الدروس بتاعتنا مش بتوصل لها، فده ممكن يكون عيب في التطبيق نفسه، تطبيق يوتيوب، فانت عشان كده ممكن تلغي الاشتراك وترجع تعمل اشتراك تاني، تفعل الجرس هتوصل لك الاشعارات ان شاء الله. عموما هنبدا نكمل. الصف اللي تحت يا جماعه هبدا نفس الحكايه تحت للصنبه يعني، تمام، كانك بترص كده حاجه يعني فوق بعضها. انا ما ينفعش اقول هترص طوب لان الطوب بيترص في نص بعضه يعني، لكن هتبدا تكمل بنفس الطريقه دي. طبعا يا جماعه انا حابب اعرفكم الصنبه دي وفرت معانا ايه، او الديكور ده لو هنعمله من غير الصنبه كنا هنعمله ازاي. انا اقول لحضرتك كنت هتضطر ترسم الخطوط دي على ابعاد متساويه وليكن مثلا 20 سم، فانت هتاخد 20 وهترسم خط، هترسم بطريقه بطريقتك. لو انت نجاش هترسمه بالاستك والبودره والاكسيد والكلام ده، لو مش نجاش هتتصرف طبعا. وبعد كده هتاخد المسافات دي، تمام، اللي هي 40 سم، هتحددها كده وهتجيب غطاء جردل وهترسم الكلام ده. يعني موضوع شرحه اصلا صعب، فما بالك بتنفيذه يعني. في الصنبه دي وفرت معانا كل القصه دي. هنكمل بنفس الحكايه ونشوف. بعد ما انهينا التخطيط يا جماعه هنبدا مرحله التلوين. انا معايا لون اسود طبعا مطفي، برضو الدهانات كلها النهارده شغال بيها مطفي، تمام. هاخد فرشه كده صغيره زي دي هحدد بيها، واخلي معايا فرشه كبيره علشان ادهن بيها المساحه الكبيره يعني. ممكن تلزق لازق طبعا، لكن الموضوع هيكون اصعب من التحديد بالفرشه يعني. عموما لو البلاستيك اللي انت شغال بيه تحت يعني الارضيه لامع، هيكون اسهل معاك، الفرشه هتمشي معاك بسرعه،
لكن ده بلاستيك مطفي خشن يعني، وللاسف فعشان كده الفرشه مش هتمشي بسرعه. الصف التاني طبعا مش هنعمل تحت اللي احنا دهناها، مش هندهن تحت اللي احنا دهناها، لا هنعكس يعني هندهن وهنسيب ايه، هنسيب اول واحده اللي هي تحت اللي احنا دهناها، لان احنا بديهيا يعني لو دهناها كده الرسمه باظت. وهنسيب دي وهندهن دي. انا هحدد طبعا الاول، بعد كده ايه هملى كل اللي انا حددته ده بالفرشه الكبيره. الصعب في العمليه حكايه التحديد بس. طبعا ما ننساش الحته الصغيره اللي هي بتكون في جنب الحيطه كده. هنبدا يا جماعه بعد ما انهينا التحديد والدهان والكلام ده كله. انا معايا هنا فلاور ابيض زي ما انتم شايفين، ده اللي اشتغلنا بيه في الشقه الاخيره اللي طبعا نزلناها ومحدش يتفرج عليه للاسف يعني، بيشوفوها. هنبدا ندهن الفلاور الابيض ده على اللون الاسود. وانا طبعا كنت مخطط يعني، كنت فاكر او كنت اعتقد ان انا عندي فلاور لون اسود يعني، فكنت حابب ادهن الفلاور الابيض على الاسود والفلاور الاسود على الابيض، لكن اكتشفت ان ما عنديش فلاور اسود، فانا هعمل الفلاور الابيض على الاسود وهنشوف يعني ايه الدنيا بالشكل ده. الفلاور حوالي 10 دقائق يا جماعه، وهنبدا باستخدام المالج اللي حضراتكم شايفينه ده. همشي على الفلاور كده همسه يعني بلغه النقاشين او الدهانين. لما نبدا نشتغل نمس نلاحظ ان الفلاور فيه كذا لون يعني مش ابيض بس، نلاحظ ان ظهر لنا لون ازرق ولون ذهبي ولون يعني كانت مستخبيه ما يعلمش بها الا ربنا، ما نعرفش ظهرت ازاي، بس هو الفايبر ده الفلاور ده نوعه كده يعني. هو لما تبدا تمس بيظهر معك كذا لون. لو جربنا الكاميرا شويه هنشوف الالوان اللي هي ظهرت معنا. طبعا يا جماعه احنا كده خلصنا، ولكن كان بودي نعمل فلاور لونه اسود هنا على الابيض، ولكن الخيره فيما اختار الله، ربما كده يكون افضل يعني واحسن.
عموما الفلاور ده اسمه فلاور جلاب، يعني في بعض الروايات اسمه فلاور جلاب. ليه جلاب؟ عشان بيجلب الوان يعني كده، تمام. عموما هو اسمه كده يعني. انا اللهم بلغت اللهم فشل. عموما كده نكون خلصنا. لو عجبكم الفيديو يا جماعه ما تنسوش تعملوا لايك وشير. لو ما اشتركتش في القناه اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. اشوفكم على خير ان شاء الله قادمه في قادمه. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ملحوظه يا جماعه، الفلاور ده بيتعمل على الغوامق بس، اسود غامق، كحلي غامق، احمر غامق، عليه شويه اسود. لازم يكون في الحكايه اسود يعني علشان يطلع معاك التاثير ده. ويا ريت يكون اسود بس، يعني اسود مطفي مش لامع وبس كده.